سلام، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا كامل ملاح. اليوم راح نعلمكم كيفاش تطلعوا غصن كيما هذا بال cassé كيما هذا. donc استعملوا العقاش هذا ال cassé طويل، شوفوا كيفاش جاي، هو جاي كيما القصيبات هاوليك. ونستعملوا ثاني البرا والخيط، ونبداو بسم الله. بسم الله على بركة الله. نبداو من هاد النقطة هذه، هاوليك البرا والخيط تاوعي، ونبدا بسم الله نعمر بالحبة. شوف هنا عندي حبة ونخدم بهذا الشكل هذا هكذا، بسم الله هكذا، ونبدا نمشي. شوف طلعت لي الحبة الأولى، نزيد نخدم la deuxième هكذا، نخدموها بهذا الشكل هذا. أنا هذه هي الطريقة ديالي، نتوما كمبتدئات خدموا بالحبة هكذا هكذا، نهبطها هكذا. شوفوا نعاود نخرج في الوسط تقريبا هنا، ونعاود نبدا نخدم يعني كيما المرة الأولى. أنا الطريقة هذه ما تساعدنيش، يعني نحس روحي ما رانيش نطلع في الخدمة. أنا هذه هي الطريقة ديالي، نخدم بهذا الشكل هذا ونطلع la tige تاعي، يطلع لي pardon، يطلع لي عريض يعني ماشي رقيق، ويطلع لي شباب ومتقون ومتحوف ومتين. اهم حاجة يكون متين. لازم تخلو مسافة واحدة، لازم تخرجوا في النص تاع الحبة تاع العقاش باش تطلع لكم الخدمة شابة وموحدة هكذا. إذا راكو حابين ندير لكم الجزء الثاني كيفاش نخدمو هذا la tige هذيا ونعمروها، كتبوا لي باش نديرها لكم في التعليقات، باش نديرها لكم في الفيديو الجاي. كتبوا لي في التعليقات يعني باش نديرها لكم في الفيديو الجاي. وما تنساوش تدعموني وديروا abonner في القناة. كاين بزاف نسبة كبيرة يشوفوا les vidéos ما يديروليش قناة، ماكو خاسرين والو. اشتركوا في القناة باش قناتي تكبر وانايا نزيد نتشجع وندير لكم d'autres vidéos هكذا. شوفوا البنات كيفاش تخرج الخدمة وتخرج la tige تاعي. شوف هاي ليك تخرج من اروع ما يكون. اذا راكم حابين ندير لكم هذه كيفاش ندوروها وندير لكم الورق كذوما كيفاش خدمتهم وهذو كيفاش نعمرهم، اكتبوا لي في les commentaires باش نزيد ندير لكم la vidéo الجاية.